السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا ما شاء الله يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين ما شاء الله ما شاء الله إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى إن أبانا لفي ضلال مبين
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم ما شاء الله أو يلتقطون بعض السيارة إن كنتم فاعلين. لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
قالوا يا أبانا قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف سبحان الله اللهم زد فزد ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون الله أكبر ما شاء أرسله معنا أرسله معنا أرسله معنا غدا يرتع ويلعب يا رب يا رب. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف ما لك لا تأمنا على يوسف ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون ما شاء الله أرسله معنا أرسله معنا أرسله معنا غدا يرتع ويلعب قالوا يا أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون
الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله اللهم للقلب والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها ما شاء الله والنهار إذا جلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها ما شاء الله اليوم يوم الشيخ محمود كمال النجار ما شاء الله ما شاء الله والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما فألهمها فجورها